السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي في الله، معكم المعالج الروحاني أحمد قاسم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. موضوعنا النهاردة بأمر الله من الموضوعات المهمة جدا، بناء على طبعا طلبات المتابعين والمشتركين الجدد في القناة. احنا طبعا علمناكم ان هدفنا في القناة توصيل مفهوم الصحيح للعلم الروحاني. طبعا الورقة اللي موجودة قدامكم على الشاشة دي يمكن أغلبية الناس تعرفها. تمام، هي معروفة منذ القدم، يعني من فترة كبيرة خالص. تمام، باسم العهود السليمانية. اللي خلاني طبعا أنزل الفيديو النهاردة دي توعية للناس اللي بتكون سواء حاطة الورق ده في المنزل أو بتحطه في ناس بتطبق الورق ده وبتحطه في المحفظة بتاعتها بنية التحصين والحرز. وده يا جماعة لا أنصحكم بيه، كلام غير صحيح. اللي ما يعرفش الورقة دي أو القصة بتاعتها إيه، تمام، أنا هقول لكم شوية حاجات بسيطة كده خالص بس للعلم إن القصة نفسها قصة غير صحيحة. القصة نفسها قصة من الإسرائيليات، وطبعا الإسرائيليات يعني ما كانوش أساسا يعترفوا بنبوة سيدنا سليمان عليه السلام رضي الله عنه وأرضاه. تمام. القصة إن سيدنا سليمان وهو على بساط الريح رأى فيما تسمى أم الصبيان، وليها كذا اسم. تمام، وكان ليها مواصفات، يعني هو اللي شد انتباهه ليه إن كان ليها مواصفات. تمام، إن هي كانت تمشي على أظافرها، كانت أظافرها طويلة جدا، ناشرة شعرها، فاتحة فمها، رافعة أيديها، أنيابها كبيرة ومحدودة، وأسنانها مصفرة تخرج من بين أسنانها نيران. كان ليها مواصفات بشعة جدا. تمام، لدرجة إن سيدنا سليمان قال: ما رأيت أقبح منك. فقالت لسيدنا سليمان: أنا التابعة عجوز شمطاء أهدم الدور والقصور وأقلل الرزق بالليل والنهار. واللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. أيضا كان كانت من ضمن الحاجات اللي كانت بتقولها تسقط الحوامل وتمنع الإنجاب إلى آخره من الحاجات طبعا، اللي أكيد طبعا ناس كتير عارفاها من المتابعين، لأن في ناس كتيرة برضو كلمتني في هذا الأمر بخصوص الورقة دي. تمام. فطبعا سيدنا سليمان قال لها: الآن وقعت بين يدي يا ملعونة، لابد أن أقيدك بالحديد وأعذبك العذاب الشديد وأسكنك في قعر البحور وأسبك عليك الرصاص وأغلي عليك النحاس وأحجبك عن بني آدم وبنات حواء. فهي قالت لسيدنا سليمان: يا نبي الله، لا تقيدني فإني مأمورة فيما أفعل ولا أفعل إلا بأمر الله تعالى، في من ظلم نفسه ولم يحترس نفسه مني. فقال لها سيدنا سليمان: فما الحرز؟ فقالت له: على العهود السليمانية طبعا اللي مكتوبة قدامكم، وفي أوفاق مكتوبة مع كل عهد من العهود دي. تمام، الكلام ده طبعا القصة دي زي ما فهمتكم في بداية الفيديو مأخوذة عن الإسرائيليات، قصة غير صحيحة بالمرة. أنصح أي حد بيكون معاه الورقة دي أو شخص، يمكن ناس كتير من اللي بتكون عندها أعراض السحر أو أعراض اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، أو عندها مشاكل روحانية، إنها بتشيل الورقة دي في المكان اللي بتكون متواجدة فيه، أو في ناس بتشيل في محفظتها الورق ده. طبعا الورق ده يا جماعة، الورقة دي فيها بعض الآيات من القرآن الكريم. طبعا الكلام ده غير صحيح، لأن ما ينفعش تجمع ما بين الأوفاق والطلاسم مع آيات وذكر من القرآن. أفضل الذكر لا إله إلا الله. أفضل التحصينات آية الكرسي. نصيحة لأي حد من الناس، لأني برضو من ضمن الناس اللي كلمتني ناس متخذة أوراد. تمام، وبتشيل أو بتحط الورقة دي جنبها وهي بتقرأ الورد بتاعها على أساس إن الورقة دي هتبقى حرز وتحصين ليها. وكرر الكلام غير صحيح.
الورقة دي مأخوذة عن الإسرائيليات، ودول كانوا لا يعترفوا بنبي الله سليمان. يا ريت الناس تحذر أي حد بيكون معاه الورق ده يا جماعة يتخلص منه فورا. تمام. إما تحرق هذه الورقة، أو الناس طبعا اللي بتتخلص منها بطريقة المية والملح وبتحط الورقة لغاية ما بتدوب. دي أفضل الطرق للتخلص من الورقة دي. يا ريت يا جماعة الله يرضى عليكم، عشان خاطر في ناس ما بيكونش عندها الوعي الكامل في موضوع أو في المجال الروحاني بالتحديد، وبيفضل طول حياته يعني لو قعدنا نقنعوه، يعني لو شايل الورقة دي 5 سنين و6 سنين و10 سنين وأقنعته بالكلام ده مش هيقتنع، على أساس إن الورقة دي حرز وحصن ليه وبتجلب ليه الحظ. تمام. يا ريت الكل ينتبه عشان ما ندخلش في شركيات، لأن الورقة بالفعل فيها طلاسم وفيها رموز غير مفهومة وغير معروفة. اللهم إني قد بلغت، اللهم فاشهد. كان معكم المعالج الروحاني أحمد قاسم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.